شاركت الشاعرة والكاتبة الإيغورية نورلان جوكتوك في برنامج رمضان الذي تبثه القناة التركية السابعة والذي يروي قصة تركستان الشرقية. وفي نهاية الحلقة أقيم احتفال ووقف الحضور احتراما للشاعرة ورفع علم تركستان الهلال والنجمة. قصفت المدفعية الإسرائيلية في 27 من مايو مدينة رفح في جنوب قطاع غزة. وقال المتحدث باسم وزارة الصحة الفلسطينية في غزة إن القصف تسبب في استشهاد 3 نشطاء فلسطينيين. وفقا لمجلة Air Force Monthly، فقد طلبت كازاخستان 36 طائرة إضافية من طراز سوخوي 30، وتم توقيع عقد الطائرات الإضافية من قبل وزارة الدفاع الكازاخستانية وشركة إيركوت كوربوريشن خلال معرض كادكس 2018 الذي استمر من 23 ولغاية 26 من مايو. من أجل الحصول على حصة مؤكدة في الاقتصاد العالمي، أنفقت الصين مئات مليارات الدولارات في مشروع أطلق عليه حزام واحد طريق واحد، حيث استثمرت الصين الكثير من الأموال في هذا المشروع، مما أدى إلى عدم القدرة على دفع أجور موظفي الخدمة المدنية. ووفقا لوكالة الأخبار كوساك نيوز، استخدمت الحكومة الصينية أسماء وأساليب مختلفة لعدم السداد وسد الثغرات في الأزمة الاقتصادية. تدفق اللاجئون إلى أوروبا في أمل الحصول على حياة جديدة أفضل. وفي 26 من مايو أنقذت منظمة غير حكومية 721 لاجئا في أوغوستا إيطاليا، وأرسلت اللاجئين المتضررين إلى المشفى لتلقي العلاج.